نسينا والو، نسيناك انت حبيبي. السلام عليكم الزود فداوات، كي راكم غير؟ انا راني الحمد لله. كيما راكم تشوفوا عاودوا رجعونا للدوار، عاودوا جابونا للدوار. كيما راكم تشوفوا عاودوا ولينا للدوار. L'équipe nationale تاع البول هادو هما. او جا الوافد الجديد للمنتخب الوطني للتبول، نعم، ذو 17 سنة، اخر استقدامات المدرب بالماضي. خويا العزيز، كيف كانت مباراة البول هذه؟ Ça fait plaisir. Ça fait plaisir عم. Ça fait plaisir. ربحتوا؟ ربحنا الحمد لله. الحمد لله، يعطيكم الصحة، شرفتونا. عنابة بابا المايو، ما جبت المايو. نعم، كما نلاحظ سيداتي اوانسي سادتي، المنتخب الوطني لا يكل ولا يمل من العمل. زيد زيد. نعم، زيد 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 في. كما نلاحظ مدرب المنتخب الوطني للتبول. زيد ما تلعبش زيد. ها المدرب المنتخب الوطني للتبول. نعم، نلاحظ شبان المنتخب. وسيلة هذا في الاستماع مباشرة من معسكر المنتخب الوطني للتبول. وسيلة الآتي في الاستماع. لا نعم، السيدة الكأس تنتظر من سيظفر بها، هل هو المتبول رقم 1 أم رقم 2؟ المدرب، ما هي كلمتك؟ Ça fait plaisir. انت لا لا. مشاريع. لماذا وسيلة تسأل لماذا اختار المدرب هذا المتبول؟ لأن هذا المتبول عنده إحساس وعنده شغف باللعبة، لأنه لبس اللون الأزرق، واللون الأزرق يجلب. نعم، هنالك انقطاع في الصوت، صح وسيلة. احنا عباد normal، رانا في هذيك الطوموبيل عباد normal، عباد normal، بانوا بلي عباد normal. تدخل هاد الطوموبيل تلقى غير فيس bizarre. غير انا ماشي bizarre فيهم. مانيش فاهم والله، ماني فاهم. ما انت ماشي bizarre، انت ماشي bizarre، انت راك غالق عليهم تواقي وراك تطلق في les lacrymogènes. ورحت شقاق. انت انسان راك غالق تواقي وطلق في les lacrymogènes. هذا ماشي حراك، بركا ما تطلق في les lacrymogènes تاع البواسر. السلام عليكم. Paraît que le pouvoir chassette.